جيت كنجري باش نصلي في الجامع، الجمعة ان شاء الله. الله يتقبل يا رب العالمين. والله الا جاية كنجري، أذن المؤذن عليا، جاية نصلي في الجامع، كنجري كنجري. ربما وريتكم الصورة من الجهة الاخرى. المهم غندخل نصلي ان شاء الله، ان شاء الله الى كتاب يا ربي ان شاء الله. الحمد لله دخلت صليت صلاة الجمعة في المسجد الموجود في مارتيل، ومعروف، انا نسيت على الاسم ديالو لكن كنخرج نقول لكم اسمه. قريت سورة الكهف، ها هو انا كملتها دابا، كملت سورة الكهف والصلاة هي كملتها وصافي غنخرج في حالي. والله يتقبل، تقبل الله، وجمعتكم مملوءة بذكر الله إن شاء الله. لأن كاينين النساء ما قدرتش نصور المسجد، ما قدرتش نصور، كاينين النساء جالسين هنايا، ما قدرتش نصور النساء.